السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون بناء على طلباتكم، والطلب هو إزاي يا رندا نقدر نشغل مفرش دائري صغير ونقدر نكبره ونعمل منه مفرش سفرة قطعة واحدة بدون تشبيه. والنهاردة إن شاء الله هشرح الموديل رقم 3. شرحنا مع بعض 2 من الموديلات الدائرية اللي ممكن تكبيرها، وأتمنى أن فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول إعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هنتكلم عن الخيوط المستخدمة أو اللي ممكن نستخدمها بالنسبة لمفارش السفرة. نقدر نستخدم خيط غزل المنجد، وهو طبعا كلنا عارفينه بيتباع بالكيلو، وفي منه لونين، الأبيض والأوف وايت، مفيش منه ألوان تانية على فكرة. ودي بتكون هي المشكلة الوحيدة ليه، لكن هو بالنسبة ان هو قطن، هو بيكون قطن 100% مميز جدا وشغله حلو قوي قوي قوي، وكمان سعره في متناول الأيدي، يعني مميز من كل الجوانب. طيب لو احنا عايزين يا رندا نشغله بالالوان، ممكن تستخدمي اليز ديفا او ديفا بلس او اليز كوتون جولد، لكن ديفا وديفا بلس مش بيكونوا فيهم نسبة قطن خالص، بيكونوا اكليريك معالج بطريقة القطن. اما اللي بيكون فيه نسبة من القطن بيكون اليز كوتون جولد، بيكون فيه 45% من القطن و55% اكليريك. وممكن نستخدم خيوط ناكو، ممكن نستخدم خيط غزل الصياد اللي هو الخيط النايلون، وكلنا عارفينه طبعا بيكون مميز وجميل جدا في مفارش السفرة، وممكن كمان نستخدمه في الشيلان ومفارش السرير. نقدر نستخدم غزل اللي هو النول الفرنساوي، نقدر نستخدم اللي هو بنسميه مكرمية فرنساوي او النول الفرنساوي، عشان في ناس كتير بيسألوني لما بقول الغزل اللي هو النول الفرنساوي بيقولوا لي يعني هو المكرمية الفرنساوي او هو المكرمية الفرنساوي. وممكن نستخدم اي نوع خيط احنا حابينه. طيب لو حابه تستخدمي الخيش اوكي، لو حابه تستخدم بس الخيش طبعا هيكون ناشف، ومش هيديكي مش هينفع ان انت يكون متدلي على الترابيزه، هيكون بس على القرص بتاع الترابيزه فقط لا غير. ممكن نستخدم كمان الخيوط الصوف، بس تختاري الانواع اللي هي ما بتكونش بتوبر وناخد بالنا منها كويس جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. وطبعا كل نوع خيط او حجم خيط بتستخدمي معاه مع كل سمك بتستخدمي حجم الابره المناسب ليه. بنبتدي نشتغل بخيط زي ما احنا شايفين، هو فوق المتوسط بشويه، يعني ممكن نقول عليه متوسط بس هو اسمك شويه، مع ابره رقم 3.5 او 3.75 ملم. الابره دي 3.75، لكن هي ما يعادل 3.5 ملم من الابره السيليكون او الابره الالومنيوم. في البدايه ببتدي يا اما اكون 5 من السلاسل واقفلهم بمنزلقه، او ان انا بعمل دائره سحريه وابتدي اشتغل. هنسيب مسافه من الخيط وابتدي على 2 من الاصابع او صباع واحد، ابتدي الف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام، بجيب الخيط مش جنب بعضه لا عكس بعضه بشكل حرف الاكس، وارجع تاني للخلف، الف ايدي الناحيه التانية زي ما احنا شايفين كده، بيكون اتكون عندي حلقتين. نظبط بس الكاميرا. ببتدي ادخل تحت الحلقه الاولى واسحب من تحتها الحلقه التانية والف ايدي الناحيه التانية، واحده واحده ببتدي اخرج الخيط من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط هنبص نلاقيهم داخل الدائره السحريه. طرف خيط اللي هو غير متصل بالشله بحافظ عليه يقفل الدائره السحريه في النهايه، لكن مش بستخدمه. برفع طرف الخيط المتصل بالبقره او الشله وابتدي اشتغل. مش هنقدر طبعا نشتغل داخل الدائره السحريه قبل ما اقفلها ازاي؟ بيكون عندك على الابره حلقه، بسم الله الرحمن الرحيم، بلف الخيط واسحب منها كده، بكون عملت سلسله. طيب السلسله دي بتكون بنقفل بيها الدائره السحريه. ولو انا حابه اشتغل الغرزه الاولى بتاعتي غرزه عاديه، بشتغل اللي هي بتكون طبعا عباره عن مجموعه سلاسل. احنا بنشتغل السطر الاول عندي او كل المفرش بتاعنا بنشتغل بغرزه العمود بلفه، وبيكون ارتفاعه 3 سلسله. يعني ممكن ان انا لو هشتغل العمود الاول سلاسل، هعتبر ان السلسله دي جزء من الارتفاع، يعني هزود عليها كمان سلسلتين، وبعدهم باخد سلسلة مسافة بعد العمود، يعني بشتغل 3 سلاسل بعد السلسلة دي، على اعتبار ان اول 3 سلاسل هيكونوا عمود، والسلسلة اللي بعده هتكون المسافة ما بين العمود الاول والتاني. لكن انا حابة ان احنا نشتغل ان احنا نبتدي نشتغل كمان سلسلة واحدة بس عليها، ومش هعتبرها اي حاجة، هعتبرها بس مجرد سنادة توصلني لارتفاع مقارب للغرزة بتاعتي، اللي هي طبعا غرزة العمود بلفة. طيب نبتدي نشتغل اول عمود. انا ببتدي داخل الدائرة اشتغل 12 غرزة عمود بلفة، وما بين كل عمود وعمود او بعد كل عمود وعمود باخد سلسلة مسافة. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. لفيت لفة واحدة لانه عمود بلفة، بمعنى انك تلف الخيط على الابرة مرة واحدة. هدخل داخل الدائرة اسحب الخيط واخرج معايا كده 1 2 3، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج منهم. بعد العمود الاول باخد سلسلة عمود رقم 2 وسلسلة.
طيب الدائرة السحرية واسعة رند ومش عارفة اشتغل، شدي خيط البداية شوية، ضيقي المركز او السنتر او منتصف الدائرة زي ما انت عاوزة، وابتدي اشتغل العمود رقم 3 واكرر لغاية ما اوصل لنهاية السطر عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، بيكون معايا في النهاية 12 عمود و12 سلسلة. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في النهاية بنبتدي بقى خيط البداية بشده، بقفل منتصف الدائرة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. الخيط ده انا بسحبه معايا برضك وابتدي اشتغل عليه كده. بقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وما بين كل عمود وعمود بناخد سلسلة مسافة. بروح انا ماليش علاقة بالسلسلتين، اول عمود اشتغلته بنزل تحت حرف الفي الضلعين ليه الامامي والخلفي، واضيف معايا كمان خيط البداية عشان ابتدي اشتغل عليه واخفيه معايا، واسحب الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. فوق كل عمود بشتغل عمود بلفة واحد، وفوق السلسلة بشتغل 2 عمود بلفة. بما اني اول حاجة عندي عمود فببتدي اشتغل 1 2 سلسلة ومش بعتبرهم اي حاجة، وابتدي اشتغل في نفس الفراغ هو عمود بلفة واحد. السلسلتين لا شيء يا بنات، مش بنعتبرهم اي حاجة معايا. ابتدي اروح بقى للسلسلة وابتدي اشتغل فوقيها 2 دبل كروشيه انكريس تزايد، يعني بشتغل فيها مرتين، واحد كمان مرة في نفس الفراغ اللي هو ما بين العمودين فوق السلسلة عمود بلفة كمان، وارجع فوق العمود نفسه عمود، فوق السلسلة 2 عمود بلفة، واحد كمان مرة 2، وهكذا بكرر بقى لغاية ما اوصل لنهاية الراوند عمود عمودين عمود عمودين وهكذا. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بيكون شكل الراوند بتاعنا او السطر بتاعنا كده. لسه خيط البداية معايا مفيش مشكلة، ببتدي بردك اسحبه معايا تحت الشغل، او خلاص في المرحلة دي تبتدي تقدري ان انت تقصي الخيط. طيب السطر اللي جاي والسطر اللي بعده هيكون هو الطريقة اللي احنا هنبتدي نكررها لغاية ما توصلي لغاية الحجم اللي انت محتاجاه للمفرش الدائري دوت، سواء مفرش للسفرة او تعمليه سجادة للارض بنفس الطريقة، مش هيقول لا، او هيكون في منتهى الجمال والروعة طبعا مع استخدام خيوط الكليم اللي هي بتكون خيط الكليم سواء مصري او تركي، او ان احنا بنستخدم كمان خيوط المكرمية اللي هي احنا عارفينها طبعا بتكون من نوع بلاستيك كده، بتدينا نتيجة حلوة جدا. والافضل طبعا انا بفضل الخيوط المكرمية، بتكون حلوة قوي في الغسيل وفي الاستخدام. ابتدي 1 2 سلسلة ومش بعتبرهم اي حاجة، اول فراغ ببتدي اشتغل فوقيه عمود بلفة، الفراغ التاني كمان عمود بلفة، بقى كده عمود عمود، وبعد كده هاخد 2 سلسلة 1 2، هنسيب من تحت فراغ واحد بس واروح للي بعده اشتغل عمود وعمود، وبكرر 2 سلسلة 1 2، هسيب فراغ واحد واروح للي بعده واشتغل عمود وعمود، وبفضل اكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين، من تحت بسيب فراغ واحد بس. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. في اول غرزة اشتغلتها ابتدي اقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب السطر ده ببتدي اشتغل سلسلتين ودول معانا ثابتين، هو مجرد بس بيوصلوني لاول غرزة. فوق اول غرزة هبتدي اشتغل 2 عمود بلفة واحد، او نشتغل الاول عمود والتاني عمودين، يعني واحد من الاتنين بشتغل فوقيهم عمودين، تمام، عمود عمودين او عمودين عمود، تقدروا تختاروا زي ما انتوا عاوزين. خلينا دلوقتي نخلي اول واحد عمود وتاني واحد هو انكريز التزايد، يعني بشتغل فوقيه عمودين، واحد كمان مرة عمود، وارجع فوق السلسلتين عمودين بلفة زي نفس العدد، واحد واحد، نرجع عمود انكريز تزايد، يعني عمودين فوق العمود رقم 2 واحد 2، وارجع فوق السلسلتين عمودين عمود عمود، واكرر بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. رجعت لكم تاني وبالشكل ده نبتدي بقى السطر رقم 3 والسطر رقم 4 هما اللي ببتدي اكررهم لغاية ما بوصل لحجم المفرش اللي انا حباه، بحيث ان انا السطر اللي هو رقم 3 عندي كان عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين وهكذا، وطبعا تحت السلسلتين بسيب عمود فراغ او فراغ من تحت.
السطر اللي بعده كنت بشتغل فوق العمود الاول عمود، فوق العمود التاني انكريز تزايد يعني بشتغل عمودين، وفوق سلسلتين عمودين ايه زيه. ابتدي اقفل بمنزلقة سليب ستيتش فوق اول غرزة اشتغلتها، وبعد كده هبتدي اكرر تاني السطر رقم 3 بحيث ايه ان احنا نبتدي نشتغل عمودين سلسلتين وهكذا، 1 2 سلسلة، ودول معانا ثابتة. او لو انت مش حابة تشتغلي سلسلتين وعمود في نفس الفراغ، لا اشتغلي 3 سلاسل واعتبريهم هم اول عمود، ومش هتشتغلي في الفراغ الاول تاني. نبتدي نشتغل اول عمود والتاني، يبقى كده اشتغلت 1 2، هاخد سلسلتين 1 2 سلسلة، هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل عمود وعمود. الموديل ده من الموديلات الحلوة جدا، مميزة جميلة وسهلة قوي في نفس الوقت. 1 2 سلسلة، اسيب فراغ واروح اشتغل عمود عمود، 1 1 وهكذا، سلسلتين واسيب تحتهم فراغ 1 واروح اشتغل عمود عمود لغاية ما بوصل لنهاية الراوند بتاعي او السطر بتاعي بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بروح لأول غرزة اشتغلتها وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة. تاني برجع اكرر انهي سطر بقى يا رندا؟ السطر اللي هو كام؟ 1 2 3 رقم 4. يبقى احنا بنكرر التلاتة واربعة، 3 و4 3 و4 لغاية ايه ما نخلص ايه الشغل بتاعنا. هنكرر السطر رقم 4 بحيث ان بشتغل 1 2 سلسلة، عمود على اول عمود 1 بس، تاني عمود انكريس تزايد انا بشتغل فوقيه عمودين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ هو بشتغل كمان عمود، يبقى 1 دبل كروشيه 2 دبل كروشيه 1 دبل كروشيه 1 دبل كروشيه. يبقى كده فوق السلسلة الاولى عمود، فوق السلسلة التانية عمود، يعني عمودين على طول كده ايه باختصار فوق السلسلتين. تاني برجع اكرر عمود 1 فوق العمود الاول، عمودين على العمود رقم 2 انكريس تزايد، 1 2 فوق السلسلتين عمودين، 1 2، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي هيكون تكرار للسطر رقم 3 واللي بعده تكرار للسطر رقم 4 بنفس الطريقة اللي اشتغلناها مع بعض. انا بس بحاول ان انا اكرر معاكم اكتر من مرحلة بحيث تكون سهلة بالنسبة لكم ما فيهاش اي صعوبة. 1 2 نبتدي في نفس الفراغ عمود، والفراغ اللي بعده عمود، 2 سلسلة، 1 2 بسيب تحتها فراغ واروح اكرر 2 عمود، 1 1 2 سلسلة، 1 2 بنسيب فراغ ونروح نشتغل عمود عمود وهكذا. هكمل بقى السطر بنفس الطريقة، والسطر اللي بعده بيكون تكرار للسطر اللي هو طبعا اللي فات، اللي هو بالنسبة لنا طبعا بالنسبة للعدد بيكون السطر رقم 4. هخلص السطر ده وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين المرحلة اللي جاية بتكون تكرار للسطر رقم 4. بروح لأول عمود اشتغلته بقفل فوقيه بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين، وابتدي تاني اكرر ارتفاع سلسلتين وعمود فوق اول عمود بشتغله، تاني عمود انكريس تزايد يعني بشتغل فوقيه عمودين، 1 2 في نفس الفراغ، والسلسلتين فوقيهم عمودين زيهم بالظبط بنفس العدد، 1 1، وبكرر لغاية نهاية السطر عمود عمودين عمودين. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بنبتدي نقفل بغرزة منزلقة فوق اول عمود اشتغلناه. نبتدي نكرر بقى المرحلتين اللي احنا اشتغلناهم، اللي هي بيكون السطر رقم 3 ورقم 4 لغاية ما توصلوا لحجم المفرش اللي انتوا حابينه. اما لو هتبتدي تختمي المفرش زي ما احنا هنشوف دلوقتي، فبتبتدي في نهاية المفرش بتختميه بعد المقاس اللي انت حباه، بتشتغلي السطور اللي هنشتغلها مع بعض دلوقتي. بسم الله، 1 2 سلسلة، اشتغل عمود في نفس الفراغ، هاخد سلسلة واحدة بس مسافة والف الخيط، هسيب تحت السلسلة عمود واشتغل في العمود اللي بعده عمود وسلسلة، تحتها فراغ بسيبه، والفراغ اللي بعده بشتغل عمود، سلسلة بسيب تحتها فراغ واشتغل عمود، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. سلسلة بسيب تحتها فراغ واشتغل عمود، سلسلة بسيب تحتها فراغ واشتغل عمود
لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي بيكون تكرار للسطر اللي احنا اشتغلناه دوت، مع اختلاف واحد بس اللي هو بيكون عدد السلاسل بدل سلسلة بيكون سلسلتين. بس في معلومة مهمة جدا عشان ايه برضك البنات ما تحصلش معاهم مشكلة، وطبعا من غشنا فليس منا. لازم اقول كل حاجة تكون خاصة بالمفرش اللي احنا بنشغله مع بعض او الموديل اللي بنشغله مع بعض. بعد المرحلة اللي احنا عملناها دي اللي هي طبعا 1 2 3 4 5 6 7 سطر رقم 8، بعد السطر رقم 8 بنبتدي نمشي بقاعدة معينة يا بنات عشان خاطر المفرش ما يورورش معاكي وما يكشكش ويكون ايه شكله مترهل ومش مظبوط. احنا عايزينه حاجة مفرودة كده ومستوية وحلوة. طيب ايه هي يا رندا؟ لو انا فضلت اعمل تزايد بنفس الطريقة اللي انا ماشية بيها، طبعا السطر اللي بيكون عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين هو ما بغيرش فيه حاجة. اما السطر اللي ببتدي اعمل فيه تزايد فبيكون هو السطر اللي فيه الاعمدة. ابتدي اشتغل عمود عمود، وبدل ما اشتغل هنا عفوا عمود عمودين عمود عمود كده 5، لا انا عايزة اخليهم 3 يا بنات. تمام؟ يعني ايه يا رندا؟ يعني هشتغل فوق العمودين عمودين وفوق السلسلتين هشتغل عمود واحد بس، يبقى عمود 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 فوق السلسلتين، عمود عمود وعمود واحد فوق السلسلتين. والمرحلة اللي بعديها ببتدي اشتغل عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين. تمام؟ المرحلتين اللي وراهم بيكونوا بنفس طريقة التزايد، ان انا ببتدي اشتغل بقى عمود عمودين عمود عمود وارجع عمود عمودين عمود عمود وهكذا. المرحلة اللي بعديها بتكون بنفس التكرار اللي هو طبعا السطر رقم 3. رقم 3 ما بيتغيرش معايا نهائي. رقم 4 هو اللي بيتغير، مرة بعمل تزايد بحيث ان بشتغل عمود عمودين عمود عمود، ومرة بعمل بشتغل بدون تزايد بحيث ان انا اشتغل عمود عمود على العمودين، وفوق السلسلتين بشتغل عمود واحد بس. تمام يا بنات؟ اذا اشتغلتوا بالطريقه اللي احنا اشتغلنا بيها دي وما ورورش معاكي وما عملش معاكي كشكشه، اوكي كملي مفيش اي مشكله. لكن لو حسيتي انه هيبتدي يكشكش معاكي والتزايد هيكون زياده، بنبتدي نمشي بالطريقه التانية. وطبعا احنا بدايه من السطر رقم 9 كنا هنبتدي نمشي بالطريقه اللي انا قلت عليها. تمام؟ دلوقتي نبتدي نكمل المرحله بتاعتنا. انا طبعا بعد ما خلصت واخدت سلسله بروح لاول عمود اشتغلته بقفل فوقيه بغرزه منزلقه، تاني برتفع 1 2 سلاسل ارتفاع، وفي اول عمود بشتغل عمود زيه بالظبط. فوق السلسله كنت باخد سلسله، لا هاخد سلسلتين 1 2 وابتدي اروح اشتغل فيه. هروح اشتغل على عمود عمود زيه بالظبط، سلسلتين 1 2 وفوق العمود عمود زيه، سلسلتين 1 2 وفوق العمود عمود زيه بالظبط، وهكذا لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. طبعا السطر اللي جاي بيكون بداية طبعا تأسيس للسطر اللي احنا بنبتدي نعمل بيه الاطار الاخير، هو بيكون الكورنيش للمفرش. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر ببتدي اقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها، وفي نفس المكان هبتدي ارتفع سلسلة واحدة بس لاني هبتدي اشتغل بغرزة الحشو. برتفع سلسلة وبشتغل غرزة حشو في نفس الفراغ اللي فوق العمود. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابر حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا كده حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم. ابتدي اخد 5 سلسلة بسم الله، 1 2 3 4 5، وممكن نخليهم 4 بس. هسيب بقى تحت ال5 سلسلة دول سلسلتين وعمود وسلسلتين، واروح للعمود اللي بعدهم ابتدي اشتغل غرزة حشو، بمعنى اني بسيب فراغين 1 2. تمام؟ وارجع تاني اشتغل غرزة حشو. انا كده كونت ايه مرة فيها 5 سلسلة. هبتدي بقى اشتغل 3 سلسلة 1 2 3، واروح للعمود اللي جاي على طول اشتغل غرزة حشو كمان مرة 1 2 3، والعمود فوقيه غرزة حشو تالت مرة 1 2 3، والعمود بروح فوقيه طبعا اشتغل غرزة حشو. نرجع تاني، انا هنا يعني قررت ايه، هنكرر بقى الموضوع ده. هبتدي اشتغل 5 سلسلة واسيب فراغين واشتغل حشو، بعد كده 3 سلسلة حشو 3 سلسلة حشو 3 سلسلة حشو 3 مرات 3 سلسلة. يبقى المرة دي هاخد كام؟ 5 1 2 3 4 5. هسيب تحتهم ايه؟ فراغ 2، واروح في العمود اللي هو بعد الفراغ التاني اشتغل حشو 1 2 3 سلسلة، وفوق العمود اللي بعدهم حشو تاني مرة 3 سلسلة، وفوق العمود اللي جاي حشو تالت مرة 1 2 3 سلسلة، والعمود اللي جاي حشو. ترجع تاني بكرر 5 سلسلة 1 2 3 4 5.
هسيب 1 2 فراغ والعمود على طول اللي بعد الفراغين بشغل فوقيه حشو، ارجع 3 حشو 3 حشو 3 حشو وهكذا. افضل بقى اكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي النهاية زي ما احنا شايفين بعد اخر 3 سلسلة بروح تاني فوق اول غرزة حشو اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة. بمشي بمنزلقة لغاية السلاسل الخمسة، وبعد كده ابتدي اشتغل سلسلتين وابتدي اشتغل 4 عمود كده، 1 2 3 4، وهاخد سلسلتين 1 2 وكمان مرة في نفس الفراغ 4 عمود بلفة كمان، 1 2 3 4. لو حابين تبتدوها ب3 عمود سلسلتين 3 عمود مفيش مشكلة. السلاسل ال3 اللي جاية هبتدي انزل على طول مباشرة، اسحب الخيط واخرج من تحتهم، معايا حلقتين هسحب بغرزة حشو زي ما احنا شايفين. بعد كده 1 2 3 سلسلة، اروح لل3 سلاسل اللي جايين واشغل غرزة حشو، 1 2 3 سلسلة، وهروح في السلاسل اللي جاية كمان غرزة حشو. وبعد كده بدون ما اخد اي سلاسل هلف الخيط على الابرة فوق السلاسل الخمسة، بشتغل 4 عمود سلسلتين 4 عمود بلفة، او 3 عمود سلسلتين 3 عمود كده، 2 3 4 1 2 سلسلة، وارجع تاني 1 2 3 4. السلاسل ال3 اللي جاية انا ما باخدش من فوق هنا اي سلاسل، بنزل مباشرة اشغل عليهم غرزة حشو. علشان اروح من هنا لهنا باخد 3 سلسلة، 1 2 3، وننزل نعمل غرزة حشو عشان اروح للسلاسل اللي بعدها 1 2 3، واروح اشغل غرزة حشو. وبعد كده الف الخيط على الابرة واروح اشتغل فوق ال5 سلسلة 4 عمود سلسلتين 4 عمود. مكان ال3 فراغات اللي كان فيهم 3 سلاسل بقوا عندي فوق كام؟ بقوا عندي 2 بس. بكرر بقى لغاية ما اوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة واكمل وارجع لكم نبتدي السطر الجديد تاني مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده في نهاية السطر بتبتدي نقفل. اخر حاجة انا اشتغلتها يا بنات كانت هنا غرزة حشو فوق ال3 سلاسل الاخيرة. هروح لاول عمود اشتغلته مباشرة وادخل اقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب نبتدي نشتغل فوق كل عمود يقابلني عمود بلفة زيه سلسلتين، وبعد كده فوق اول فراغ بشتغل كده عمود، واللي بعده عمود، واللي بعده عمود كده، 1 2 3، واللي بعده 4. وصلنا للسلسلتين. انت عندك اختيار ما انك تشتغلي عمود سلسلتين عمود زي ما انا هشتغل، او عمودين سلسلتين عمودين، ايهما تفضلين. بس انا بصراحة افضل ان انا اشتغل عمود سلسلتين عمود بس. كده عمود 1 2 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ عمود، وارجع على ال4 اعمدة 4 عمود زيهم، 1 2 3 4. كده وصلنا بقى لمكان السلاسل اللي هو عندي 3 سلاسل و3 سلاسل. هنزل اشتغل على ال3 سلاسل الاولى غرزة حشو، وبعد الثلاث سلاسل دول عشان اروح بقى من هنا لهنا باخد 1 2 3، واروح لل3 سلاسل اللي جايين. في المرحلة دي هتبصوا تلاقوا ايه؟ ان تحت كان عندي الفراغات اللي فيها 3 سلاسل 1 2 3، اللي بعدها كان 1 2، هنا اصبحت واحدة بس، فراغ واحد بس، اللي هو طبعا في السطر اللي جاي ببتدي اشتغل بنفس الطريقة هنا فوق السطر ده، فوق كل عمود عمود، وفوق السلسلتين عمود سلسلتين عمود، وارجع عمود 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 عمود، وارجع انزل هنا بغرزة حشو، وبعد كده اروح اشتغل على المرحلة اللي وراها على طول. كده بعد ما انا قفلت هنا بغرزة حشو ابتدي اشتغل على ال4 عمود 4 عمود زيهم، 1 2 3 4، فوق السلسلتين عمود سلسلتين عمود كده، عمود 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ عمود. نرجع على 4 عمود 4 عمود، 1 2 3 4. هيقابلني الفراغات اللي فيها 3 سلاسل الاتنين. اول واحد بروح انزل اسحب بغرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين، 3 سلسلة عشان اتنقل من هنا لهنا، 1 2 3، وانزل
من تحت السلاسل اللي جايه غرزه حشو كده، بيكون عندي فراغ واحد بس فوق، وارجع اكرر 4 عمود، بعد كده فوق سلسلتين عمود سلسلتين عمود، وارجع 4 عمود، وهكذا واكرر بقى نفس الخطوه لغايه ما اوصل لنهايه السطر. رجعت لكم تاني، زي ما احنا شايفين شكل المفرش بتاعنا. السطر اللي جاي هو بيكون السطر الاخير معانا، هو طبعا بيكون نهايه الاطار للمفرش بتاعنا. انا عشان بس الكادر مش كبير قوي، فانا بس تانية المفرش كده شويه. بعد ما اشتغلت اخر غرزة حشو بروح لاول عمود، ببتدي اشتغل غرزة منزلقة. تاني برجع اكرر السطر اللي فات مع اختلاف طبعا مكان السلاسل، سلسلتين اشتغل فوق كل عمود عمود يقابلني كده، 1 2 3 4 و5. وطبعا احنا الاعمدة اللي بنشتغلها في الزوايا بتزود عمود على اليمين وعمود على اليسار. نبتدي نرجع نشتغل تاني. لو كنا طبعا بنشتغل عمودين سلسلتين عمودين كانوا هيبقى معانا 6، 1 2 3 4 5 كانوا هيبقوا 6. دلوقتي تاني برجع اكرر عمود، بس المرة دي بقى مش هشتغل سلسلتين. لو حابين تشتغلوا عمود سلسلتين عمود مفيش اي مشكلة، بس هيكون الشكل معاكم شكل عادي، يعني زي ما احنا شايفين قمة السلسلتين بتكون جايه بالشكل الهرمي دوت. لكن احنا حابين ان هي تكون فيها فستونة صغيرة او شكل دائرة صغير، فهبتدي اشتغل غرزة بيكوت مكونة من 3 سلسلة او 5 سلسلة. 1 2 3 سلسلة. هسيب ال3 سلاسل وارجع تاني للعمود اللي انا كنت شغلاه، هروح للحلقة الامامية والحلقة اللي في جسم العمود خلفها على طول، هدخل فيهم زي ما احنا شايفين، هسحب الخيط واخرج من الحلقتين. اتبقى كده معايا الحلقة الاساسية والحلقة اللي سحبتها، هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو، وارجع اشتغل العمود التاني اللي انا بشتغله. تمام. طيب يا رندا، لو انا بشتغل عمودين سلسلتين عمودين يبقى هشتغل عمودين، وفي العمود الاخير التاني بشتغل غرزة البيكوت وارجع العمودين اللي بعدين. هنا اتبقى لي بقى بقية الاعمدة. ده 1 2 3 4 وبكمل طبعا على حسب عدد الاعمدة اللي انا شغلاه. هنا مش باقي لي غير 3 سلاسل بس يا بنات، بنزل على طول اسحب الخيط واخرج واشغل فوقيهم غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين بقى شكل الدائرة الصغيرة دي بتدينا شكل فستونة حلوة جدا او دائرة جميلة جدا. ارجع الف الخيط على الابرة وبروح، طبعا دي غرزة الحشو انا ماليش علاقة بيها، انا بشتغل فوق اول عمود بيقابلني كده، اشتغل فوق الاعمدة، العدد الاعمدة بتاعتي اعمدة زيهم لغاية ما اوصل للسلسلتين ايا كان بقى العدد يا بنات. كده وصلنا للسلسلتين، بشتغل عمود و3 سلسلة، 1 2 3. هسيب ال3 سلاسل وارجع تاني للحلقة الامامية من العمود، والحلقة اللي وراها على طول في جسم العمود ادخل واسحب الخيط واخرج من تحتهم الاتنين، وارجع اسحب الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابرة، واشتغل تاني في نفس السلسلتين عمود، وفوق كل عمود يقابلني عمود بلفة زيه. كده تمام خلاص. بروح بقى للسلاسل ال3 اعمل غرزة حشو وارجع اكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بيكون طبعا ده الشكل النهائي للسطر الاخير، وبيكون طبعا شكل مفرشنا النهائي زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. نفرشه كمان عشان نبتدي يبان شكله. بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فكرتي النهاردة ونهاية مفرشنا النهاردة. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ان شاء الله في الفيديوهات اللي جاية في افكار كتير جدا لمفارش دائرية قطعة واحدة نقدر ان احنا نكبرها لعمل مفرش للسفرة او سجادة للارض، ان شاء الله تكون سهلة وبسيطة عليكم. ما تنسوش بقى فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.